السلام عليكم. في التتمة ديال لا سيري ديالنا في لا فورماسيون ديال لوجيسيال د كونطابيليتي هاد ليبيزود غنشوفو لا سيزي دي زيكريتور كونطابل في هاد البروغرام. غنديرو لا سيزي ديال دي زوبيراسيون داشا و الفونت و لي زوبيراسيون لي على تريزوري، يعني اللي كتكون داخله فيهم لا كيس و لا بنك. الوغ على بركة الله، اول حاجه ندخلو للبروغرام ديالنا. كما العاده نجبدو لو فيشي اللي متعلقه بالشركه اللي خدامين عليها. بالنسبه لينا حنايا ديجا كريينا هاد الشركه فيرتوال، سي بون ندخلو ليه. الوغ بوغ بروميير اكريتور كنجيو جورنو دو سيزي. هنايا كتحلينا هاد لا فونيتر هي اللي كتورينا كاع لي كود دو جورنو اللي ديجا كريينا في ليبيزود اللي فاتت اشاك موا، يعني ديال موا جانفيي هما هادو، فيفريي، مارس، افريل ويا غادا. حنا بار اكزومبل غادي نخدمو مثلا في لو موا جانفيي، غنجيو ندخلو وغنديرو مثلا اوبيراسيون داشا. الوغ غنجيو لو موا جانفيي، دو كليك تعطينا هاد لا فونيتر على شكل جورنال اللي ديجا كنعرفو في لا فورماسيون تيوريك ديالنا اللي ديجا قرينا في لافاك وفي الاستيا وفي لي زيكول د كوميرس. دونك في هاد لو شون هذا كيكون لو جور. باغ اكزومبل حنا في لو 11 مثلا دابا، الوغ ندير 11 هنا نيميرو دو فاكتور. باغ اكزومبل ندير 1 2 3. لو ريفيرونس على حساب لوبيراسيون واش عندها واحد الريفيرونس ولا لا. نيميرو دو كونت نديرو لوبيراسيون. باغ اكزومبل في هاد لوبيراسيون غادي نديرو اوبيراسيون داشا د مارشانديز اللي كنعرفو لو كونت ديالها في البلان كونطابل هو 6111. فوالا اوتوماتيكمون هو تحط لنا لانتيتولي ديال هاد لو كونت. هنايا غادي نكتبو ليبيلي ديال هاد لوبيراسيون، باغ اكزومبل achat de marchandises, facture numéro 1 2 3. هذا هو الليبيلي ديال هاد لوبيراسيون. pour le montant ديال l'achat ندير مثلا 10000. سي بون. الوغ اونطري ها هي دخلات هنايا. اول الكونت الاول والمونطون في الدي بي 10000. الوغ دابا غادي هادي جات لوكازيون باش نستعملو هذيك لي طو دو تاكس اللي ديجا دخلنا في ليبيزود الخامسه، دونك نقدروا نخدموهم هنا. الوغ غنزيدو كما كنعرفوا لي زوبيراسيون داشا كتكون عليهم واحد تي ريكوبيرابل ديال 20%. دونك غنزيد لو كونت ديال تي في ريكوبيرابل اللي هو 34 55. فوالا ايتا تي في ريكوبيرابل. اوكي نخليو ميم ليبيلي. اوتوماتيكمون غادي نلقى هنايا يحسب ليا لو مونطون دو تي في. الوغ هادشي علاش كنا ديجا درنا اننا ندخلو لي طو دو تاكس اللي عندنا 20 و 10 و 14% و 7%، باش هنا يولي عندنا الكالكول ساهل ونوليو نقدروا نحسبوا ونديروا لا سيزي ديال لي زوبيراسيون بسهوله، ما حتاجش نجبد كالكولاتريس وعاد نحسب داكشي مانيوالمون. فوالا الوغ نديرو اونطري اوتوماتيكمون تا هو دخل في الدي بي هنايا. سي بون. الوغ هاد لاشا كانت من عند واحد لا فورنيسور كما سبق لينا ودرنا في لي زيبيزود اللي دازو، درنا لي بلان تيير ودخلنا فيها دو فورنيسور ديال هاد الشركه. باغ اكزومبل كنا درنا مرجان اي كوسموس. الوغ باغ اكزومبل نديرو هاد لوبيراسيون الفورنيسور ديالها هو مرجان. الوغ كنجيو لهاد البلاصه لو كونت تيير، كنديرو لو كونت دو فورنيسور اللي هو 4411، وهنا كنختارو اين فورنيسور من عندنا اللي كنا ديجا ايدونتيفينا كو هادو هما لي فورنيسور اللي كتخدم معاهم الشركه. فوالا كنختارو مثلا مرجان. اوكي هو اوتوماتيكمون دخل بلو كونت ايدونتيفيون ديالو.
وهنا اوتوماتيكمون تكالكيلا المونطون دو كريدي. الوغ سي المونطون دو داشا زائد تي في اللي ريكوبيرابل بالنسبه للشركه. الوغ اونطري سي بون. هادي كانت عندنا اول اوبيراسيون داشا اللي تحط لنا لي دو مونطون في التي بي، مونطون داشا زائد لو مونطون دو تي في ريكوبيرابل. الوغ في الكريدي غادي نلقاو 12000 درهم هو لو مونطون جلوبال ديال هاد لوبيراسيون. سي بون غادي نخرجو وتونغيسترا اوتوماتيك. غتلاحظوا ان طلعت لنا هاد لو دو زيكون صغار، يعني باش نقدروا موديفيو لوبيراسيون او لا نزيدو شي اوبيراسيون اخرى في ميم جور. فوالا هادشي اللي كاين في هاد الحلقه، والحلقه الجايه غادي نشوفوا ان شاء الله بور لي اوبيراسيون دو فونت او لا دو كيس او لا لو بون.